من أصغر جزيرة على البحر الأبيض المتوسط، مالطا. ثلاثة. جورناتا طيبة. شوفوا أغلب أبواب البيوت كلياتها مصدية إلا هذا البيت. This is my mother and father. They died. هاي البلكونات مأخوذة من التصميم الإسلامي. Gaddafi is good friends. نزلت على فاليتا مرتاح وراح أطلع خالص على الآخر. صباح الخير حبايبي، بفيديو جديد من مالطا. بفيديو اليوم رح نتكلم عن المدن المالطية، بس قبل ما نحكي عن المدن المالطية لازم نحكي عن التاريخ الإسلامي تبع مالطا، لأنه مالطا كانت تحت الحكم الإسلامي ما بين عام 870 حتى عام 1091، وأغلب الفتوحات العربية اللي إجتهم كانت فتوحات إسلامية، منها الإمارة الأموية يلي كانت المركز تبعها في صقلية، والإمارة العباسية. وهذا الشيء يلي نحن بنلاحظه إنه المالطيين بيتكلموا عربي، لغتهم قريبة للغة العربية. فنحن اليوم بدنا نفوت على المدن المالطية، وأتمنى نصير نحكي مع المالطيين كمان حكينا معاهم بالفيديوهات السابقة. وهلأ أنا موجود قريب مدينة فاليتا، مو مبينة من هون، بس هذا المدخل تبعها لقدام شوي. قبل ما نبدأ الفيديو ما بدي أوصيكم باللايك، ما انك تابعني وكومنت خبرنا فيه برأيك بالفيديوهات اللي نحن عم نقدمها. يلا نبدأ رحلتنا بالمدن المالطية. شوفوا هون حاطين هاي اللوحة، راحت الصورة. بهاي اللوحة كاتبين لك مالطا 2050. متخيلين عم بيحطوا تصوير لمالطا بال 2050. هاي ليك طلعت مالطا 2050. العالم عم تفوت لهون، فاللي بيحب يعمل جولة بفوت لجوا حتى يشوف مالطا بال 2050. أول مكان رح يستقبلنا قبل ما نفوت على فاليتا هي تريتون فونتين. هاي نافورة الزيتون. تلاحظوا بالنافورة محطوط 3 أجسام، كل جسم يعني محطوط جسم إنسان وجسم سمكة. هذا الشيء بيعبر عن أهمية البحر لمدينة مالطا ومركز الدفاع تبعها، لأنه هي صايرة بنص البحر الأبيض المتوسط. وهلا دخلت فاليتا، أصغر عاصمة دولة في أوروبا. طبعا هاي المدينة تأسست على يد الفرسان يوحنا عام 1566. تلاحظوا بهاي المدينة الشوارع الضيقة، البلكونات بمالطا مليانة. على الرغم من صغر حجمها لهاي المدينة، بس مليانة فعاليات، مقاهي، محلات. الناس كلها بتلاقيها عم تتمشى هون، والزحمة دائما موجودة فيها. لو أرجيكم كمان أثار الاحتلال البريطاني اللي لسه لحد الآن موجودة والناس بتيجي تتفرج عليها، وهي بوستال، ها هي، والكابينة تبع الاتصال. بس تقريبا الكابينة تبع الاتصال بدون تليفون، تنفتح مسكرينها، شايفين؟ بدون تليفون، ما في تليفون جوات الكابينة. هاي الكابينة وهاي البوست بنص العاصمة. لقيت كابينة تانية ايام البريطانيين عم يتصوروا فيها، شايفين؟ هاي تنتين هنا، وفي هناك وحده. مليانين، وهاي هم البريطانيين اللي موجودين هنا. تخيلوا البريطانيين جايين يتصوروا بالكابينه تبعهم يلي موجوده بمالطا تبع الاتصالات. شايفين؟ غريبه الدنيا والله، غريبه. شوفوا لقيت مرأة مالطية، نجرب نحكي معها بركي ترضى تحاكينا. صباح طيب. Are you Maltese? Yes, Maltese. I'm Maltese. Maltese. Can you take video with you? اخذ فيديو معاكي، تصور فيديو معاكي. انت عايشه هنا في فاليتا. You living here? Yes, here I live. Your home. Yes. Ah, it's good. What's your name? Josephine. Josephine. I'm 87 years old. 7 years old. 87. 87. 87. Yeah, it's good. Come, how to do 1, 2, 3 in Malti? ثلاثة. لا سم للعرب. I am Arab. Yes, sorry. دي 3 4 5 6. Thank you very much. All right, thank you. Thank you very much. محترمة كتير. أنا ما بعرف أحكي كتير إنجليزي، الحمد لله عم بتعلم شوي، بس يعني كويس منيح إنه قدرت أحكي معها شوي، وهي ما تعرف شوي كتير إنجليزي.
بالطرف الثاني ما راح نشوف غير محلات هاي اللي بتبيع الامور تذكاريه، بس محلات قديمه، هاي اللي بتبيع سبح وبتبيع خواتم فضه، اللي بيحبوا هيك يشتروا هيك شغلات. وكمان في كافيهات، بس قليل كتير هاي الكافيهات اللي بتكون قديمه كتير كتير وتصميمها هيك كتير حلو، ستايله كلاسيكي. شوفوا هاي ستايل الكافيه، شايفين كافيه كتير بسيط، كراسي كتير صغيره، حاطين كتابات عربيه، كاتبين عربي فرنسي انجليزي، حب، امور، هاي الفرنسي لاف. بلش يتغير الوان البلكونات. هاي البلكونات مأخوذة من التصميم الإسلامي، بس تعدل عليها وانضافت بهذا الشارع، لأنه هذا الشارع وبهاي المدينة انعملت بعد ما رحلوا المسلمين عن مالطا. بس هذه البلكونات ليش انعملت وشو سببها، وكانت بعهد المسلمين ليش انعملت؟ لأنه كانت تحمي من الشمس، ولشغلة تانية مهمة، كانت تحمي خصوصية المرأة. إنه المرأة كانت تقعد ببيتها تتفرج على الشارع من البلكونة بدون ما حدا أساساً يقدر يشوفها، حتى لو حاول يتطلع على البلكونة ما فيك تشوف اللي موجود جوات البلكونة أبداً. وهلأ وصلنا عند الفقرة الأهم، وهي قلعة فاليتا، القلعة الضخمة اللي كانت تحمي مالطا من أي غزو يحاول يقرب لها. والغريب بالأمر إنه لقيت على سور القلعة مدينة كاملة، فكرتها مهجورة لحتى سمعت قصتها من أهلها، وكانت قصتها غريبة كتير. ولكني هلا عند قلعة فاليتا، هاي القلعة المشهورة الحصينة بموقعها الاستراتيجي على ضفاف البحر الأبيض المتوسط، اللي كانت تحمي مالطا من أي غزو يحاول يخش عليها. خصوصاً العثمانيين، حاولوا العثمانيين يفوتوا على مالطا بس ما غدروا أبداً وما نجحوا أبداً بسبب موقعها الحصين، لأنه العثمانيين حبوا يفوتوا عليها لهي المدينة بسبب موقعها الاستراتيجي بنص البحر الأبيض المتوسط. فهاي القلعات الحصينة اللي كانت موجودة في مالطا، وخصوصاً هاي القلعة قلعة فاليتا، حمت المدينة وحمت مالطا كاملة من أي غزو يحاول يدخل عليها. ولحد الآن موجودين الفتح، شايفين هيك في فتح، في تقريباً مدافع، المدافع لسه لحد الآن موجودين. ما بعرف إذا مدافع وهمية ولا مدافع حقيقية، بس حاطين المدافع لحتى الزوار يشوفوا إنه كيف كانت هاي القلعة تدافع عن مالطا بكل ما أوتيت من قوة. شوفوا هاي مخطط المدينة، شايفين اللي احنا دخلنا من هون هيك ضلينا ماشيين وفتنا شوي بالحارات، وهلا اللي احنا موجودين عند القلعة تقريبا. وهي مدخل القلعة، اللي بيحب يفوت لها من هنا في تذاكر بيشتروها وبعدين بيفوتوا لجوا على القلعة. يوم حظنا ما كتير حلو، لأن صارت كتير المطرة قوية، شايفين هاي القلاع وهي المطر صارت كتير قوية. الله يبعث الخير. شوف شلون تحصينات المدينة كتير قوية، لا على حسب موقعها. شايفين هلا أنا عند قلعة، هناك في قلعة، وهناك كمان يمكن كاين في قلعة غالبا، لأن في منارة هناك شايفين بالنص. بس حدا حاول يفوت، شوف كم جهة، وحدة، تنتين، وهاي الجهة الأكبر اللي راح تتصدى لهم، يعني ما راح يلحقوا أساسا يوصلوا هنا. فلهيك كانت كتير محصنة، موقعها كتير استراتيجي، والمي فيها ولا أحلى من هيك. اوه الله، الضرب بلشت المي تضرب بالحيط تبع القلعة. الجو لأنه فرد قلب الجو. اللغة المالطية ما تختلف عن اللغة العربية. قبل كنا نتكلموه كنا نتعلموه متى كنا أطفال. تعرف تحكي عربي وقت كنت طفل؟ بس هلا غيروا، ما فيش، ما عشان انجليزي. انجليزي. لأنه كانوا جمال البريطانيين هنا. يلا ربنا يعينكم. سلام. فيز من منتوف عندكم، فيز من منتوف. You know منتوف شو يعني منتوف؟ منتوف is the prime minister of Malta. With Gaddafi is good friends. Nice to meet you. Nice to meet you. باي. هاي الصيادين عند القلعة موجودين هنا، شايفين؟ بس مو ساكنين هنا، فكرت ساكنين هنا لأن في بيوت، شايفين هناك في بيوت، هم قاعدين يصيدوا هون. عم يقول لك إنه زمان كنا نتعلم عربي، هلأ اختلفت اللغة، لأنه لغتهم تغيرت، ما عاد صاروا يحكوا نفس اللغة العربية. أنا عم بحكي معاهم أحيانا ما يفهموا علي، يقول لي ما عم بفهم عليك. فلغتهم تغيرت عن اللغة العربية كتير. شوفوا هاي البيوت عند القلعة، عم نتمشى لنشوف المالطيين اللي ساكنين هنا، يا أما ما في حدا من السكان ما بعرف، فبدي أتمشى هنا لأشوف شو في هاي البيوت. بس غالبا مقفلة ومهجورة، لأنه شايفين
الابواب مصديه، ما في حدا كانه هون. بس خلينا نمشي نشوف شو فيها هاي المكان. الجو صح شوي، بس المدينه هاي الزغنوطه اللي موجوده بفاليتا، يعني شوفوا كيف البيوت معموله. هاي بيوت صياده غالبا، حتى مرسوم رسومات هنا، بيوت صياده بس كلها مقفله، يعني ما في حدا اساسا يفوت عليها. شايفين كلها كفوله محطوط عليها، هاي كفوله وهاي الابواب مصديه. هذا الباب مهتري ومراجعين راكبينه مسكجينه مثل ما نحكي بالعربيه العاميه. شو هذا الصوت غريبه، شو هذا الصوت، شو هذا الصوت غريبه، كاني فت على مكان مو ظابط. شوفوا كل البيوت اللي صايره على ضفاف البحر الابيض المتوسط وصارين بظهر القلعه، الابواب تبعها مصديه كامله، كلها ما في اي بيت الباب فيه مو مصدي. بس شفت بيت واحد الابواب تبعه مو مصدين، هلا حورجيكم اياه. شايفين البيت لساته تقريبا جديد، بس شو السبب؟ حاطين التعزيه تبع اصحاب البيت. الزوجه ماتت ب 11/6/2023 والزوج مات ب 20/11/2021. فهاي تقريبا كانت نهايه هذا البيت ونهايه الناس اللي ساكنه فيه، فما عاد ضل فيه اي شيء خالص. يعني شوفوا الاطلاله ما احلاها، حتى الحديد لساته جديد. ها شايفين البرندة؟ البيوت هاي اللي كلياتها اللي هناك كلياتها خالصة، يعني شفت الشبابيك والابواب. شوفوا في بيوت بسس، خلينا نروح نشوفها. انا ما عرفت كيف فتت وكيف طلعت وكين رحت. شوف انا هلا على سطح، طلع لهنا اوبا انا صرت على سطح البيوت، واقف على سطح البيوت. هلا بيوت صغيرة، هي بيوت صيادة هاي. لقيت واحد راح يحكي لنا ليش ما في هاي المدينة سكان. هذا هو why not resident here. These are boat houses. These are for the boats. People come here on the summer. They come to swim with their family, and it's not yeah. resident. They don't stay here. No, it's only for the summer. You know, All about the summer, yeah. the summer they come down. They make barbecues with their children here, and that's it. It's here. This is my mother and father. They died. They died. Yeah. My father he built this room. Can you looking Yes, your... if you want to look inside this. خلينا نفوت نشوف البيت من جوا، لأن شفته فتح البيت عم يظبطه. your mother, your father. Yes, yes. He's beautiful. I'm sorry. No. He's beautiful. هاي أبوه وأمه. It's cuisine. هاي ال Yes, the kitchen. kitchen. البيت صغيرة. I'm still fixing. يا وهي الإطلالة من البلكونة كنا نشوفها من برا. شايفين الإطلالة ما أحلاها؟ هاي الإطلالة هون من البلكونة طلع على هذا المكان. الله. You living where? I live in Valletta, yes. Valletta here. Yes, yes. It's good. Thank you very much. You're welcome, my friend. Goodbye. Bye-bye. كويس. منيح شفته فتح البيت وفات بدي اشوف، عم بتفرج هيك بينهض فتح الباب تبع البيت. انا فكرت مهجور، طلع موجود هون واحد وحكى لنا شيء عن المدينه. منيح والله. تكلمت معاه قال لي ما في مشكله بنصور بحكي عن المدينه. بس غير شكل. شوفوا شلون نزلت على فاليتا مرتاح وراح اطلع خالص على الاخر. كلياتها نزول طلوع، كلها هيك المدينة. المدينة قديمة. اوه بلشت المطرة تنزل والجو قلب مرة تانية. عم نتحملنا بشي شغلة شوي حتى ما نقدر نكمل. شوف العالم كله عم تهرب. يلا اركض اركض.
هلا طلعت من سور فاليتا، بدي اروح على مدينه اسمها السليمه، فعم بشوف بالجي بي اس كيف اروح، فلقيت في كراج كامل للباصات، هو كراج بولمان، كل الباصات تبع الدوله بتيجي لهون. هذا الكراج كلياته فيه الباصات تبعت الدوله، متخيلين؟ بس اول ما تيجي بتشتري هذا التيكت بيمشيك بالمدينه كلياتها، بالدوله كلها، مو بس بالمدينه كلياتها، بس الباخره ما فيك تطلع فيها. فهلا بدنا نستنى الباص تبعنا لحتى نطلع، ولا ليكو كمان والله واصل انا ماني منتبه له، خلينا نطلع فيه لنروح على سليمه. هاي وبعد ما خلصت جولتنا بمدينة فاليتا، المدينة المعروفة بالقدم والحضارة والتاريخ اللي فيها، صار لازم ننتقل على الجانب الثاني من المدينة، وهي المدينة الحديثة، مدينة السليمة، أو المعروفة باللغة العربية بمدينة السلام. هلا وصلنا على سليمة، ما كتير بعيدة عن فاليتا، بس في فرق بيناتهم على فكرة. ها خلينا نروح على المرسى تبعها نتفرج عليها، نورجيكم المناظر الحلوة بهاي المدينة الثانية. هاي كمان عاملين لك جولة سياحية هون بسليمة، تطلع بهاي السفينة شبه سفينة القراصنة. شو اسمع صوت الحبل، صوت الحبل اللي عم يرن من كثر الهواء مو قوي. الرياح عاتية اليوم، الرياح عاتية. اوه اسمعوا صوت الهواء، ما بعرف اذا مبين صوت الهواء معاكم، يعني الرياح كثير قوية اليوم، كثير ومطر. بس بدنا نخلص، بدنا نشوف المدينة كاملة ان شاء الله. فتت هلا بشارع عم بتحامى شوي من المطر. يلي لاحظته بسليمة انه سليمة هي الحديثة وفاليتا هي التاريخ، لهيك بتلاقي في فرق بيناتهم هم التنتين، لأن فاليتا قديمة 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 وسليمة هي المدينة الحديثة. حتى بتلاحظوا إنه الأبنية مختلفة، بلكونات مختلفة، ما في نفس البلكونات اللي موجودة بفاليتا. حتى بيقولوا لك إنه الاسم متأثر بالتسميات العربية، بمعنى إنه السليمة هي معناتها كلمة السلام باللغة العربية. وصلت على الضفة تبع مدينة سليمة يلي بتطل على فاليتا. اوه الله، شوفوا الباخرة هذيك مايلة ميلة من الهواء، هي شراعية عم تميل رايحة هيك مايلة ميل. فوصلت عند الضفة لحتى أورجيكم إنه هدليك المدينة القديمة وهاي اللي أنا فيها المدينة الحديثة. فرقت بس إنه أنا لفيت هاي اللفة هيك وصرت بمدينة سليمة وفت عليها، وهذا القارب حاسه راح يقلب أنا. وفي النهاية جزيرة مالطا مو جزيرة عادية في البحر الأبيض المتوسط، وإنما جزيرة اجتمعت فيها ثقافات وحضارات كتيرة، منها العربية والأوروبية، وكل حضارة تركت بصمتها وأثرها فيها من شوارع فاليتا يلي وراي القديمة وشوارع السليمة الحديثة. فبتشوفوا القدم والحداثة موجودين جنبا إلى جنب بضفتين مختلفتين تماما. فكان المزيج في دولة مالطا الرائع بهاي الدولتين، بهالزيارة الحلوة اللي كانت واللي عملتها بهالمطر. بحب أقول لكم دامت الأفراح في دياركم العامرة، ولا تنسوني من دعمكم الدائم، والسلام.